Get ready with me لأفخم وأبسط وأسهل ميك اب حفلات ممكن تعمليه لحالك. أول وأهم خطوة concealer لتوحيد لون الجفن، وعم ابدا بلون بني محمر. ب brush اصغر عم باخد لون بني غامق وعم حطه بهي المنطقة، واخر شي لون اسود على الطرف مثل الايلاينر، والباقي بال brush رح ارسم فيه هيك نص دائرة. عم اخد باصبعي هذا اللون ال shimmer اللي مايل على بني وعم حطه على الجفن المتحرك بس. وبعد ما نظفت اطراف ال eyeshadow عم حط highlighter بمدمع العين و highlighter على كسرة الحاجب. انا بصراحة ما بحب ارسم حواجبي، بحبهم يضلوا طبيعية حتى لو كان الميك اب تقيل. رسمت بوزة العين وركبت رموش، موجودة هاي الخطوات كلها بفيديوهات خاصة بصفحتي، اذا بدكم فيكم تشوفوهم. وهلا عم بدمج ال foundation. هلا ال blush الكريمي، انا ما بحب ال contour الكريمي، بحب احطه powder. اذا انتم بتحبوا تحطوا contour كريمي فيكم تحطوا. عم باخذ اللون البني المحمر ومرقه على خط الرموش السفلية، contour شفايف بني، واخر واحلى خطوة الحمرة الحمراء. وهذا هو كل شي لفيديو اليوم. اذا حبيتوا الفيديو خبروني هذا الشي بالتعليقات.